اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك اللهم انصر المبلغين والمجاهدين في كل مكان اللهم انصر إخواننا في فلسطين خاصة اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود اللهم دمر أقدامهم وزلزل أقدامهم اللهم دمر ديارهم وأنزل فيهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين وصلى الله وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.